السؤال الثاني، ما اسم والد السيدة مريم بنت عمران؟ عمران. ما اسم والد السيدة مريم بنت عمران؟ في عمران حمدان، لا يا جماعه. شنو المواصفات تتمناها بشركة؟ قلبي والله تسمعني، استر يا ربي. يا الهوى ويا عاشقي كل جرال وحالي ستي. السلام عليكم شباب، طبعا اسفين عن الانقطاع بسبب الدراسة وامتحانات. رجعنا لكم فيديو جديد وان شاء الله برنامج جديد يعجبكم، وسؤال الشارع العراقي. نسال الشباب شنو المواصفات تريدها بشريكة حياتك، وراح نشوف ردود افعالهم، كل من وذوقه. بعد خليكم ويا الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. لا تنسون ال like واشتراك بالقناة وتنسون اصدقائكم. شنو المواصفات تريدها بشريكة حياتك؟ شنو المواصفات تتمناها بشريكة حياتك؟ شنو المواصفات تتمناها بشريكة حياتك؟ حبيبي، هي اكيد يعني اهم شيء بالبداية الاخلاق، البيت الشريف. ان شاء الله موجود. يعني. المواصفات اللي اتمناها في شريكة حياتي، اولا تكون يعني من الاساسيات مؤدبه، يعني محترمه، مستواها الدراسي قريب المستوى. والله هي الاخلاق، لا لا الجمال، والله هي الاخلاق، لا لا الجمال. مواصفات بشريكة حياتي، تتمنى أن تكون باوع اول شيء الجسم مالتها، انا برايي هذا، كل من ورايه. حلو، ما في. الجسم مالتها، ثانيا ان تكون حلوه، مو انا اصبح الصبح اصبح بوجهي واخوي ولا. اول شيء يكون مو حلوة، هذا احنا بعدها حتى ما تنحل هاي السوالف. طب هاي حقك. اولا صاكه حاته، والاهم والمهم ابوها طاق، هي طاق عندها فلوس، فما غير لو واحدة تصرف عليه، شو تقول؟ صحيح والله، هاي حقك. غير الاساسيات تكون يعني فد شيء، يعني المواصفات اللي احبها تكون طول شوي اقصر مني، يعني فد 160، يكون مربربه، يعني عندها شغلات، عيون كبار، اذا ملونات بعد احسن، بعد شنو، حواجب شيطان. طويله، رشيقه، عيونها زرق. سمرة، بيضة؟ اكيد بيضة. بيضة عيونها زرق؟ هذا الشيء يعني. الشراغ تخبط. بعد. ثاني شيء شوية طويله. طويلة. تحب لك الكون حتى في السؤال يا ما ناكل هواي سوي حديد وكذا. اجي مثلا من الشغل تعبان، تسكت ما تحكي، يعني بس تحكي. بين عصب. اي، عصب وكذا، ما اتحمل اي. بعد السؤال الثاني، ما اسم والد السيدة مريم بنت عمران؟ شلونك بالقواعد؟ مريم بنت عمران، هو عمران ابو. زين، اسحاق بن عمران. اسحاق بن عمران، ايش فيك علاوي؟ حبيبي عافية. السؤال الثاني راح اسألك. تفضل. ما اسم والد السيدة مريم بنت عمران؟ بنت عمران. والد السيدة مريم؟ بنت عمران، شنو اسم والدها؟ والله عمران. لا، ليه اسمها؟ حبيبي عاشت ايدك. حبيبي الغالي. السؤال الثاني، شنو اسم والد السيدة مريم بنت عمران؟ والله ما يخبرنا هسه. والد السيدة مريم بنت عمران، شو اسم ابوها؟ مريم بنت عمران، شو اسم ابوها؟ ما يحضرنا، انا بالدين مو قوي، انا اقول لك بالدين ابدا مو قوي. مشكور حبيبي. حبيبي الورده. عاشت هلا. ايدك. وعيني سهران ما عرفت انا مالي، يا للهوى ويا عاشقي كل جرال وحالي ستي، عيني سهران ما عرفت انا مالي، ده مشامل دارتني عيد القوم غلبتني، ده مشامل دارتني عيد القوم غلبتني، هجوم عاطفي خاطر ما عرفت فرجتني، هجوم عاطفي خاطر ما عرفت فرجتني، والله تسونامي ضربني قلبي، والله تسونامي استر يا ربي، والله تسونامي ضربني قلبي، والله تسونامي استر يا ربي. Live from Morocco, live from Marrakesh. What's going on here? Ahmed Shawky is going crazy. It's Tsunami Love. يا قاضي الغرام حرام اش غندير غير قول ليا، قلبي اللي صافي تاب وصام خلاته يفطر ليا، ويا قاضي الغرام حرام اش غندير غير قول ليا، قلبي اللي صافي تاب وصام خلاته يفطر ليا، دام شامل دارتني عيد القوم غلبتني، دام شامل دارتني عيد القوم غلبتني، هجوم عاطفي خاطر ما عرفت من فرجتني، هجوم عاطفي خاطر ما عرفت من فرجتني، حبك تسونامي ضربني قلبي، والله تسونامي استر يا ربي، حبك تسونامي ضربني قلبي، والله تسونامي استر يا ربي. نتمنى صعب صعب والله صعب تمشي وسط الناس عادي، خطر خطر والله خطر جابت نتمنى صعب صعب تمشي وسط الناس عادي.